ده فيب تعمل كده. وده ايه يا اخو محمود؟ ده اسمه ايه؟ ده سجاير سخان. ايوه. دي نوع، دي السجاير المخصصة ليها، اسمها نيو، تنزل باربع نكهات او 5 نكهات. تاخد السجارة كده عادي. ايوه طبعا السجارة دي ما ينفعش تولع، مش هتولع. دي سخان، تفتحه كده، تحطها كده، تمام، وتضغط على دي كده 5 ثواني، تديك فايبريشن كده. السخان ابتدى يشتغل على السجارة، طبعا عشان مش هشرب. تفضل مستنى لما الإضاءة دي تكمل. زي ما انت شايف كده. ده اسمه ايه الجهاز ده يا استاذ محمود؟ ده جلو. بلو. جلو. GLO. طب انت شايف ان الحاجات دي فعلا بتجيب نتيجه مع الناس؟ هقول لك بعدين. طبعا بعد ما بتكمل بيديك فايبريشن كده ان هو فصل خلاص؟ لا، اللي هو كده الجهاز اشتغل. المفروض تشد دلوقتي، طبعا مش هشد عشان انا معليش مزاج. بتقعد لها حوالي 3 دقايق وتقوم فاصله لوحدها اوتوماتيك. تمام. بعد ما بتفصل اوتوماتيك بتشيل السيجاره دي وترميها كده خلاص. طب اسمه الفيب دوت. تمام. ده ما شاء الله يعني حاجه شكله غريب اصلا، وشكله حاجه هو طيبه. نظام برضه بطاريه. اه. نظام بيشتغل ازاي؟ ده كده ده في بتحكم في في شاشات. بتحكم في ديجيتال؟ درجه الحراره زي ما انت شايف كده، بتعلي وتوطي درجه آه. التقدير بتاعها. دي لما تيجي بتشد، على قد ما تشد نفس بتضغط الضغطه دي السخان بيشتغل. دي اسمه تانك. طبعا بيتحط له حاجه اسمها ليكويد، بالفلاحي زيت يعني. ايوه. معلش بس عشان خاطر ايه الناس الليكويد تستفاد. بيتحط من هنا كده. تجيب ازازه كده بتتباع بحوالي 120 جنيه. بيتصب هنا، بيتفضى في قلبها. مش كلها طبعا، بتحط لغايه هنا كده، بتفضي هنا كده. وبيقعد معاك قد ايه الازازه؟ ممكن تقعد معاك قد ايه اصلا؟ على حسب بقى شربك. ممكن تقعد معاك اسبوع. بس احنا سمعنا كتير، او في ناس كتير حذرتنا من الفيب ده يا استاذ محمود. قالوا ان هو زيت على الرئه مش هيجي اسوأ من السجاير عموما يعني. يعني كلها حاجات مضره يعني. بس مش هيجي اسوأ من السجاير يعني. طب تنصح بايه للمدخنين، الجماعه اللي بيدخنوا يشربوا سجاير؟ خليكم ماشيين زي ما انتم ماشيين. انا بحاول ابطل ومش عارف يعني. اللي بيبطل لسبب قهري. يعني يكون مثلا ما معهوش فلوس يشتري سجاير مثلا. دي حاله من الحالات النادره، لكن هو ممكن يسرع عشان يجيب سجاير عادي. حفظنا يا رب. لكن ممكن مثلا تعب من السجاير، مرض يعني جامد، وخلاص هو ما فيش قدامه لا يعيش، فاهمني، لا يموت. يعني لو يعني وفر له السجاير يا نموته. حاجه من الاثنين. فده اللي انا شفته، اللي بيبطل سجاير بسبب مرض قهري. غير كده الا حالات نادره بقى اللي بيبطل بقى يعني خلاص هو عنده عزيمه واراده، وطبعا دي مش فينا. قليله. لا قليله. بس في ناس كتير بتاخد عزيمه وفعلا بتبطل. انا قابلت ناس كتير عملوا كده. هي بتبقى من عند ربنا. بجانب العزيمه بتاعته، بس هي بتبقى صبر من عند ربنا. ما هي صبر. طبعا من عند ربنا هو اللي بيصبرك عليها وخلاص. لكن انت ما حاولتش قبل كده انك انت تاخدها عزيمه؟ افتكر انت عملت الموضوع ده مره لما كنت في العمره، وقعدت بقى يجي اسبوع او 10 ايام. حاولت طبعا، بس حسيت انك انت تعبت. ورجعت تاني. زي كتير من الناس، ممكن واحد يبطل شهر 2. في ناس بطلت 10 سنين الاغرب من كده، ورجعت لها وشربت 10 سنين ورجعت بطلت تاني يعني برضه. ايوه، بتختلف بقى من شخص لاخر. أيوة. بتختلف من شخص لاخر. ايوه. بس كده، فربنا يعافينا منها. طب انت يعني ايه خطتك اللي جايه بالنسبه للسجاير؟ انت رؤيتك اللي جايه ايه؟ والله انا بشرب دلوقتي يعني بعد ما بتشرب سجاير، وبتشرب فيب، وبشرب وبتاع الغريب ده جلو التسخين. يعني ان شاء الله الخطه الجايه ان شاء الله خضرات. لا شيشه يعني انا بناخد الموضوع واحده واحده. وده كله عشان ابطل السجاير. بس كده بس. طب خلاص، يعني احنا طبعا سعدنا بيك وبالمعلومه بتاعتك والنصيحه، ويا رب اللي سامعيننا دلوقتي يبقى عندهم عزيمه وعايزين نثبت لمحمود، واللي يتفرج معانا على الفيديو دوت يعمل لنا اشتراك في القناه ويعمل لنا لايك للفيديو، ويقول لنا رايه في موضوع السجاير، وايه النصيحه اللي ممكن يقدمها للناس عشان خاطر يبطل السجاير. ويا رب ما حد يشتري الحاجات الغريبه ديت، البلو ولا الجلو والفيب والسجاير. على فكره ديت ثمنها 37 او 38 جنيه. ما اعرفش. سبحان الله يا رب. تقول حاجه اخيره، حاجه محمود للجمهور بتاعك؟ بطلوا سجاير. بطلوا السجاير.